شباب اقسم بالله العظيم ما بمزح، هالمرة رح يربحوا معي 5 اشخاص، مو شخص واحد، 5 اشخاص رح يربحوا معي. بس ولكن بدك تكمل شروط المسابقة. هلا انا نزلت مسابقة سكوتر كلياتها عم بقول ما بعتها. يا اخي لازم يكمل شروط المسابقة، بعدين ابعت نقي واحد وابعت له، يعني نقي واحد عشوائي وابعت له، كل حدا حظه. بس هالمرة رح يربحوا معي 5 اشخاص مو شخص واحد، اقسم بالله العظيم، اقسم بالله العظيم. هذا تقريبا شيء 500 يورو. S25 صيني تغليد، ما بقول لكم اصلي، S25 تغليد. iPad حقه 170 يورو، هي iPad حقه 60 يورو، هذا 150 يورو يمكن، مكنسة كهربائية، وهذا دراجة للاطفال حقه 80 يورو. يعني اكثر من يمكن شيء 500 يورو بدي وزع. اقسم بالله العظيم، اقسم بالله العظيم بس يكمل شروط المسابقة رح ابعث لكم. بس ولكن اذا ما يكمل شروط المسابقة ما رح ابعث شيء. انت استفيد وانا استفيد. هالمرة 5 اشخاص رح يربح معنا. شروط المسابقة، قناتي يوتيوب واصل 4000 مشترك، بس نوصل 10000 مشترك، 10000 فقط، بس 10000 مشترك، نوصل 10000 مشترك رح ابعث 5 اشخاص. عرفتوا؟ 5 اشخاص. شروط المسابقة بس نوصل 10000 مشترك. معقول يعني فيديو سكوتر وصل 100000 وما جاب 2000 like، كيف بدي ابعث لواحد سكوتر؟ هالمرة بس 6000 شخص، 6000 شخص تروح قناتي اليوتيوب يشتركوا قناتي، قناتي يوتيوب. فوت بصفحتي على التيك توك، رابط بصفحتي. اذا بدك انت اذا على الفيسبوك عم تشوف الفيديو فوت بالتعليقات رح تشوف قناتي يوتيوب بالتعليقات. اذا انت انستغرام كمان فوت على صفحتي على انستغرام، رابط صفحتي فوق. بس حط اشتراك قناتي، بس نوصل 10000 مشترك. نحن واصلين 4000 مشترك، بس نوصل 4000 10000 مشترك رح ابعت هدول كلهم 5 اشخاص. رح نقي، افتح بس المباشرة، نقي هيك عشوائي واحد وابعت لهم على فيسبوك يوتيوب، قناة يوتيوب. راح نفوت على قناة يوتيوب مشتركين، فوت على المشتركين هيك، نقي واحد. اول واحد مثلا مثال نقول مكنسة كهربائية، ثاني واحد دراجة، ثالث واحد S25 صيني تغليد، ثالث واحد iPad، ثالث رابع خامس واحد هذا iPad اطفال كمان. 5 اشخاص رح يربحوا معي، مو شخص واحد، مو شخص واحد رح يربحوا. يعني اكمل شروط المسابقة انت تستفيد وانا استفيد، بس مو والله ما يكمل شروط المسابقة وعم تقول ليش ما تبعت. لسه سكوتر بس يوصل امتى ما كان يوصل شروط المسابقة، سكوتر اللي نزلته انه مسابقة، امتى ما يوصل شروط المسابقة اقسم بالله العظيم كمان رح ابعته، رح اعطي واحد، رح ربحه واحد، رح ربحه واحد. هدول كمان بس نوصل 10000 مشترك رح ربحه واحد. في ناس اقسم بالله يعني ما عم يعملوا شيء، عم يبين طيزهم، تحط له like ومشترك تشتركوا وما بعرف شو. نحن انت استفيد وانا استفيد، مو بس انت تستفيد، انا كمان بدي استفيد. انت روح حط قناتي اشتراك قناتي، و5 اشخاص هالمرة بده يربحوا. بس واحد اذا بيجي واحد بيقول لي، بس واحد ما بعرف من وين صار مشهور، بيقول لك حط لي like، رح تحط له like ومتابعة وبدون مقابل. بس ولكن انا اقول لك مقابل تحط نوصل 10000 مشترك، بس نوصل 10000 مشترك فورا رح وزعهم، ربحهم 5 اشخاص مو شخص واحد. ومسابقات رح دائما رح تسوي مسابقات دائما دائما. لا تنسوا تشاركوا الفيديو اذا وين ما كنتوا، على انستغرام، فيسبوك، يوتيوب، تيك توك. يلا تحياتي لكم.